كان تحكيم المنشد ومنهى الدم وقضاء الفرع كما يسمى هو احتكام إلى الطاغوت الذي نهى الله عنه. اليد الرئيسية مع السلطة الفلسطينية في بسط السلم الأهلي في المنطقة. احنا دائما بنتداول الأشياء اللي ممكن انه تحتاج إلى تعديل في العمل العشائري، ويعني الزمن بتغير عماله. فإحنا كنا بدنا نعمل اجتماع من فترة في هذا الأمر، ولكن قضية المنشد هذه كمان اللي حصلت والقرار اللي يتعلق بالمنشد اللي احنا بنحترمهم طبعا، ويختلف الزمن عن الزمن السابق. احنا راح نسوي تعديل وناخذ رأي رجال الإصلاح وأصحاب الرأي في هذا الموضوع. المنشد هو متخصص بالعرض ومتخصص بتقطيع الوجه. يعني أنا اللي بقوله، أنا اللي اعتراض على شغلة واحدة في قضية ما يصدر من قرارات، سواء من المنشد أو من أي أو من منقع دم أو من أي جهة كانت عشائرية. يجب أن يتحمل الفاعل كل تبعية شغلة، أي شغلة بيقترفها، مش الفاعل يعمل العمل والأبرياء من أهله يتحملوا هذا العبء الكبير. نحن لسنا ضد المنشد ولا ضد أي شيء، حتى لو أحدهم أصدر حكما وقال أنا قاضي شرعي وهو مخالف لكتاب الله نرده، لأن علماءنا الكرام قالوا إذا رأيتم قولي يخالف النص أو الإجماع أو يخالف سنة الرسول صلى الله عليه وسلم فاضربوا بقولي عرض حائط. فما بالك بغير العلماء وما بالك بالقضاة العشائريين، لأنه في الفترة الأخيرة دلف إلى هذا القضاء أناس يجهلون القضاء العشائري وهم ليسوا مؤهلين وهم مرتزقة وهم دخلاء على هذا القضاء. أنا متابع الموضوع عن كثب، كل يوم بفتح على في تلفزيون الخليل وبيكرروا الجلسة هذه. كان ظالم كثير، وكان يعني وضعوا الشيء أكثر مما يستحقه على الجاني، وفرضا إن في يوم من الأيام نسأل الله ولا قدر كل واحد معرض للخطأ إن يصير عندي أو عندك، فلذلك لا نستطيع حمل القيام بهذا الحمل أو لا وقد يجوز إن الكفيل اللي بيقول عندي يا عمي في المستقبل لا يستطيع دفع المبلغ المترتب عليه، فلذلك احنا بنفتح شر، بدل ما بنغلق الشر بنفتح شر. هذا حمل ثقيل، وأقرب شيء إلى الإنسان اللي هو دستورنا الكريم القرآن الكريم يجب أن نعتمد عليه في هذا الحق.